مرحبا بكم في هذا المباشر. كيف كيظهر لكم امامكم في هذه السيارة ديال الشرطة التقنية والعلمية، وهذه السيارة ديال الامن، وهناك بعض ممثلي السلطة المحلية. فهنا في هذه الفيلا وقعت جريمة قتل. هادو اللي كيظهروا لكم امامكم هما رجال ديال الامن. فكان تواجد ديال نائب ولي الامن شخصيا جا لهذا المكان او هذه الفيلا المهجوره، هي ماشي مهجورة، فيها عساس مقابل هاد الفيلا، وكانوا ثلاثة ديال الشفاره، فحاولوا انهم يتسلقوا ويسرقوا، وفي اللحظة اللي كانوا باغيين يهربوا واحد فيهم طاح على الصخر. اذا بعض المعطيات اللي غادي نعطيكم، فاللي مات من مواليد 1995 بالضبط 1/7، والاسم ديالو مهدي، وكان حاضر من منطقة سطات. اذا ماشي ابن مدينة الدار البيضاء، ولكن كان حاضر من مدينة ولاد مراح سطات. تاريخ الازدياد ديالو 1/7/1995، الاسم ديالو المهدي، هذا هو اللي توفى. شكرا.